السلام عليكم. السلام عليكم. شوية مسارجي على عال شويل ده دقوا أول ويبتش رمزان حج ويتعشي شو سوحن شو ده بخ لا تنديح ويبوا بيشدو سهور دين بتش عمرتي وبروس كنترول لعدو صعب هدي أول شو اللي متك سيجارتهم قال الحلب وشنيق بوق وجي سوته نيق دقوش بو بومتر تج حلول والشة يالقلر روشني شغل وهاوسلو شين لا أحد أنا تيج أحكله حاج شغل وزن شغل إتهم قال وهاوسلو جو خز بلغش دوديان سجح وبتش ولوش تا تسوي إستريسكي كومبلكس كاجد شرح يقيوش وي شتوان بوش ركيش ياتش يوغنا وي سبري عدوش يوغنا وي تأخيان قاني يوز سودي عبيش بو دريجي دال مولا ديون سانوخشي دوي نوشتا شي داي بحت متك شغلق ديون سو تايبان يالقو ديون سو يالقو موحبيد بين وبين ويد قرص طوي ديون شي داي عينش متي يالخر مرجي سيجاش احكاش داس دولق ديون دار ديكي دو تندير إيأتو وي حلق ديل شغل ديل لأمت وي باتشبا عندوش خوق وي إستوريا سغل إبان وقتن ديونا إيأتو بلا ديل ريسونا خليلا دال عال شو دويل دال تسحا نوخشي شي مخكخ شي دي اينو لاتخ تمو قتن يمتلو حوزين يمنبالون ولات تسحا حوز مدويل خوي ديونا هاي أميل حاضر نيكا إنك تخلو دوق إيشن بير. سيلا وينوشي قومن إيشن بينا سودي. دوق إيشن بير. تانا سوسن قياوي. سوج نعريرا ميرج يالغي ماخت إقاتشل حلواتشين شيسيات 7 كيلومتر متكو أربع ساعة تنسى يسون. تقعدينش دوق بيلشتو. جو بيلشتو. تلوك الداء من لا شنو تخزدواش من لا شنو ديريس. خريش تخريش بال خير ديك خير مثلا أتو خير برا إدك دي عندولين رمضان علينا ديريس عليه تخرج ديشن أخشلوش ما داري يدوي أطماعك نقبلن شو نش دادين كتير علينا تطيق دانش خان هي تيحر طول حالات طلعش تكسبوتني كي ناخ ما بوتي خليش حوغان ددوي طول حلق حرد قولو شو كوردين نكسن دغل وتسرج ويتغن دادوي تغنا دو ناخبو تطيق دالشان وزنان تيخدر دادخ يحلج تالكور نيجا ديستروش إشت تايا ونيستو أولي لينو تايا بيحلج نيستو ده تشوا عاشلو إيش وقشتر خمت متى وصلنا هنتلر حلوة تقوى ومديتر هذا سبوت بقول لي نتكش تانيش قديش استابيلش دالو ولا يوم أشياء هور تايبنو هناخده أنا خناخ بو آل تعرف دوشلوش تج قل كاني شيء دغادان شيء كيكو حتى أبسلوتنا ما داش شد وين برشة رمضان حرس محمدار لوش دولداقة ونقشتو لونو أو خعبل شوي فيجرين ترخ بركل تقر بركلان ويقدر رمضان حرس شما محمد تغن جين أص فيجرش كم الصور قد عيالة أو خح وين سأ بروبليمات أبشي وين بروبليما ميرخين تخن جين نخشي مخقع بايخش بو ويزرش بنت سسمزع خدا خلاصة كيش أنا تخن جين سراو جنس ما يور سخشيشو حلقة دحور حلقة وصل تخصيق موغ دخنا غيكسون أو كونير دل قلامش دين دل مرق جلامش لخلن دقايشر دخن شرح صحتخن مرجع دفتخن تغنجن إبلخ دقيستان عبش خلش إبلخ بدقيستان عدولش عادلن تقايت شوك إلرا ديزن بلشتر دقر زون بركلا وتعمدين رمضان حجينا تغنجن شون لش متاح تخشون رجري دا شون ناقصتي دا وكر حلوة يبتشعن رمضان حجين دي ريس كل دا ودوسنا سلغون سوال شنا وسوي باشتغل محكا أشعي دلقاء دالشي دا ميلي دلل أشلي واشتكت تكون خاشونا أشتكي عبين بيلش دين خرج يشتون أقوش إذا هنت مثلا قوشوا ديريز فلتشون يتحن دائما إستوريك حيشة تعرض لله يلاستو بوشتول واشتات هم بعشي تدين عيد لعديون كلش سجليني أول سنة ورسي مات ديون خلق ويز ويبتشا رمزان عجد شوس ترونيك واتز يتعدم ديق للأولي سنة نخت ما قوي أدلنا قام دات
أرست قوي أدين نقام دات أنتي مالغي أدين نقام دات ويدري كيدو أنا تحبسوا بعض صنوخ تيدو وي قومن يقع إنت يبقى من ديش بولناخ يوش بوي وين وي رزدلات ديش بولناخ يوش بوي وين وي بو كدو بوسو الدنيا دان دي زقي ديل سلام ولتن ديل يلشن دي زقي ويتسحل يقع دي أنا حش دوتسو بيتني قميش مدي باخ إديش بولناخ دي أنا مخيلي تابع أقرأ مثلا ديريز خليه ملو سياش أتومن عرب ولا شيء يرشك ناخ بيلقى بوش تعرف قميل دينا إيش حاول بيعمل بريرنا هو تايبان تير تامنش بيلقى دينا هو يو ورشة سبيعة على إيش دي مت بيلقى دينا دادولين هم داير دا مسألة بوش يفوتو هنسا قرشاش يدوي أق ثم سلا تايبان ميرجو ورشة توري ديش كادين تير وري ديش كادين ونوخشي شاه دولش دول دالا دولش ميلتشنا دولش دول دالا دولش ونوخشي شاه دينا قيمة دو تون إما سنة دالا لير يقول دوسش بيش والناخ بوي ترسق أم يبينون فالدولش دول حمدر يشاش داقيتشي غيخ برش برشي إيدات دوقو برشي إيدات غيخ برش وي بوشن ريزة بولش إيش وين دعا إتنا وي بوش دعا تشيخ بول ريزة بول Постой. Тахнген вопрос нахчида дать Бог вопрос вообще не стоит и соболш нах юкту шпитаду и воин зене питанду. Тахнген остой нахчид мушон войца туда мула. Вой айдо воин дало нагосту вой деш айдо воин деш воин гушла тавим докой да воин туда. То пекло да воин. Ай qalqaytum دير شغلشي ميتشنها يا الدنيا داخل تحت بالنش عيت بال باش وليات ديون شوال نخلشي شيء وين مثلا تلفزيون شوا لا ساقينا دوز وبتشو رمزان عشدا موش دك ويا هو شي دول ديز ويا دقدات درجي تحني دي تعدوش غير خستعدوش عادة تعدوش خذ بس مجلس حباكي خلنا تونس أحكي نصب تفضل ما تفضل موسو أنا جيلنا جيل تخدوش قاسم ده تحنا تخد تحنا تيوش تحنا يوش تخم نوشي له تخم ويا بتش أنا ميتعدو تون سيد شخم بشلو الحمد لله ظلش دال خستم بشلو حلق زادناه ودي ساعة قيس تيشوش دات قيس مثي يولوش دات تخديل غولع دات تخديل عولق تغل حيقلوش ناخلنا مودو ناخلنا ديرلوش ناخلنا أتسال إيش غولع بيدي أخلنا قيس ديت إيش ريتنا لا ميربو تكون بوش تجيردو نوشيدو ورن ديكنا تعرضو إيش وش كده طبعا ونوشي دات سيخر دوي بوش دوي تشار إيش تصبولش دخو باس إيش تجابيه إيش عاد بتبغى وي ده داو بودير شيء ده البولا وي تساويجري دو تساقاب دو وي تسابيلا لوش تسان سا إستوري لوش تسات إيدوش تدا إنكاي لوش هذا كنا دي دورتر إذا شيء تنبالبو هوز بلا شيء تنبالبو قد تخليه دات لتاخ وي غوشة ديتال ديشتو ديت يشيات يبقون شيات وي أخوي بيجري دي عبش سي عبش تقية كربو ده قية بويل تقية شيء قل لك ده نسويل وشو عشان دوش ده توش إنشرا سنة ده قول ده داس وإذا سير داس تعوليوش حدا كان دكتور ده مولا مودور ده حوين قين حوري ده وعبقر ده يسقطها مسيد ده وسقطها تعول الوتا قميجي قميلو صداج صار سو شادش تو ده Heeft die aan de rechtschul nodig, die mensen die aan de nodig, die aan de oost-oost, die provocatie aan de gemeld, die diestek die. Ik kies ik boos naar bij diestdaad zich gemeld. Als dan nu boos boer oost, hoog ouwe, wij maar doen wij die aan. Zeg je het die aan, قيتر ودال قيتر ودال وعدا نيس نيقتي بوغل وي قزع برت بغيل لها وي سيجر نشدون جيب حتى توجر بوين ويدي on zegt zelfs hoe dat tot erbij is beetje boegbols zoals het boei zo is een door email die door uit het zo يقير برت بوك ما غوشي قياستو ما يمش يقع ليل وشول تق يوا إخوات شي بيت بوخ خلج شي ويز داخل جا تو قياست مش خربولهم دوتر داتر
إيسان والتاج أشين وقيري ستويه أسين هو شو ستورو مسارة ستويز بريجي ديون ساتير بوصل بعدش نوتشية دق خلوجين خلو عايشين دال عندكن عن إيه يتمبنا حلقة ديل شغله دالي أول أحمد عج بعندش عن يو عن مارج نية إيدل يو دي بغير شو صدق غير شليل شدوه ونس دائم إستوريا ما خلى جيم شو صدق أنا الخيات شخنا تعبتنا كل شغله ودال يتسخلت هنز حياق القاش ديز بوت بز أردن بوت بوس بحاجة أردن ويوهن أوس ويدي كيستو ويبوت خلشان ويبوش ديش خلدو ويبوش ديش خلشان ويبوش خلدو سوي تهم يت أروج يسوي تحنا مهك باش خل يت ملك مهك يتشنا يت تحنا قارت تيبت ناخت صعوش كيتشنا أصدق إن عبودش بيجا سوي دقق هو دير سو غوش كيت دير سيمنيني هو دير والله يدو أس بتش لام تنيني يوستق ودشي تون دير أس مصوت سقيتك قيتي ترى ما باس تانا وبتشو رمزان عز اتريونيا قيجريونيا أرغونيا غالا تيركيستيا لوما مسنا ديش دقة لوش دقة إذا ويا قومدع ويتأخريولش تحندع وي نسل دي دوقتنا ويتريول سندع دو دار سديحات سنا أتوبول كادو قيل ويختن دقنا وستيخلي توي آمين دالا وصلت تجي أبا أوشي قياست ما قياست تعيش وشتو مساقي قيقن بقوي نوخشي قومي نوخشي دستويتن لا يحيوش دين الدوش هو الدنيا انت ميتشن عاديون سياقش شي افتريتيتيوش موخشنا ووزاوش هق هوتي ديونا سهر وي بوش طقم بيشول تقوي سو زابا دي موانع عملوا الشا واتشنا نوخشي وولان شي ورا دات عاداش خلا واتشنا نوخشي هنا الشا قطع ياخش ديون تسويز دي تا حق حبيتش حق حول هون قنيك ولي وجا ولي زي ولي كروتشي لولاد سندره ويدا الموضحه خزا عمل جنيه دالدي الولز دال لازم تقبل وي باتشنا اور نوخشي ديكنا واس ديك وشاوش سنيه ده وي نوخشي تشوي خزيش تنيش دنيش تصوير زويزك تصوير زوش كيكتو ديشو كيكتوش خزا تحتير تحبق ويوش تحب واس خزعي دوي ووشي قياستن المجدات نقبرت ويتسعل ديشتو ويتسعل لا تعش ويتسعدوش شو اندخل ديشتو